نوض ولدي نوض، نوض تقلع ولدي، نوض صح. يوم. Jackie, fais vite mon fils. Oui, j'arrive, maman. بكري. اليوم. أوه، أنا شعري ما سمكنوش نمارش الليسي. أوب، هكا مليح. ندير حالة في الليسي راني كي الطول. بكري. صباح الخير خويا عمار، ها كيما عطاتك عرجون تمر. ربي خلقو عرجون وعطاو لي تمره. خلينا نغرسها بالك كش ما تنوضي نخلق. اليوم. Jus d'orange ولا كاكاو les céréales. اليوم ما نبكي والو ماما. بكري. اليوم. Salut papa. Bonjour fiston. Fais vite papa، عباك راني شويه en retard عبالك. يا لازم وليدي يلحق تمتم. Hop. Merci papa, merci. Allez, au revoir عشيه بابا. مليح وليدي. Bye bye. Bisous, bye bye. بكري. طب اطلعوا برا واحد واحد ومش عايز مشاكل. وحضروا درسكم، يعني بكره عايز اشوف كل التمارين محلوله يعني. اليوم. كيما قلت لكم يا جماعه، اليوم نهضروا سكتونا نهضروا يعني معليش نكمل. طب جايين تقراو ولا جايين تكسروا؟ انا راني خالص عليها. يا عبادي. بكري. استنى شويه يا عمار، انا عايزك. استنى يا ولد. نعم سيدي. انا عايز اشوف ابوك بكره وبعد بكره. علاش سيدي؟ اليوم. تكون هذا البارك هذايا يا شكون؟ تو منو c'est moi. زعما انت تضحك في صحابك، جاي تقرا ولا جاي تلعب هنايا؟ علاش راك تعرف؟ عندك زار ma copine ناديه ما كاش. شوف يا اخي باباك، جيب لي باباك. بكري. مش سامعني، انا عايز اشوف ابوك يا ابني، عايز اكلمه. ما عليه ما عليه سيدي، ما ما عليه. تنساش يا عمار. شكرا. اليوم. Dégage. جيب لي بابا. جيب لي بابا. Tu vas regretter. بكري. ماشي واش درت؟ كنقرا مليح وعاقل، ماشي حوس على بابا. شكون اللي يحوس عليا؟ سيدي سيدي. ها واش درت؟ هي تربيتي، انا ربيتك. احمي خمسه مربيتك صلت عليك دوكا. امشي تبعني. اليوم. Salut papa. Salut fiston. Tu sais papa، جبت لك خبر يفرح. خير ان شاء الله. هذاك ال prof هذاك اللي في البقره ماشي شباب كامل. قال لي جيب باباك. عبالك بصح انا ما نكذبش عليك بابا، هبلتو تريت عليه ب les feutres، انا نقول لك هبلتو بابا. لا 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 وليدي، انت عاقل، انت هو اللي يتبلاك. بابا انا اللي تبليتو. لا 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 لا، هو اللي يتبلاك. معليش بابا، المهم تجي معايا فرجني في حبك بهدلني قدام صحابي، انت راك مخلص lycée privé بابا. ميلي وهذايا. بكري. هذه تبهديله، هذه ربيتك. ما درت والو بابا، والله ما درت والو يا بابا. طب استنى شويه، والله حرام عليك، ده ابنك كويس يا شويه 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 زادي. مليح معناتها، مليح بابا معناتها مليح. اليوم. اوه بابا والله غير راك خالعني على بالك، moi parce que c'est ma première fois نشوف كاكا. حسبت لهم حنا لا تشيتشي. مازال ما يعرفش باباك. فرحني فيه بصح. وراه ال prof راني مقلق. دوك يجي، ما تقلقش بابا، ما تقلقش. شنو هذا؟ ايوا اوه فرحني بصح بابا. او جا. باباك يا ولد. هاوليك. هذا هو. تهلا. اي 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 تهلا. اروح. ايش بيك مع الولد؟ انت بابا شاكير. انا بابا. ها واش كاين؟ ايه وليدك ماشي تاع قرايه. واش ماشي تاع قرايه؟ حتى ضربته على بالك. ضربته؟ انا ما ضربتوش، انت تضربه. بكري. الله ده نعمة التربية يعني، أنا جايبك هنا عشان أشكرك على التربية دي. روح منها. والله أنت أبي ما شاء الله يعني. عندنا تلاميذ في الاسم يعني أبائهم كارثة يعني، كارثة. هو ابنك ما شاء الله ونعمة التربية، عايز أشكرك هنا. قلقت لي كامل ما لقيتش على جال هدية. والله ما شاء الله ما شاء الله ابنك يعني. شكرا. اليوم. حاب واحد يضربك دركا. خليني فاهم. ها؟ واش فاهم هذا؟ خليني فاهم. بكري. الصحة وليدي، حبط لي وجهي. واش هم شري لك؟ الصحة بابا. هبط لي السكر، حسيت هبط لي السكر، كنت لي حبه زي قمر برك من عند عمي عمر. يا وليدي. صحيت يا بابا صحيت. اليوم. بابا والله غير فرحتني، طلعت لي الاعلام. اصبر نوريك، شوف شو حطوها في اليوتيوب، ربع ساعة 30,000 vues بابا. شو الفيديو؟ خليني كيف فتو بابا كاين عيطوا له موتاكو. معليش بابا معليش، مازال يامات نزيد نتبلع انا. لا ما حد يخافش بربي. خلينا طول. صباح الخير عمار، هاك ماما عطاتك عرجون تمر. خليني ندمدم شوية بعد ارواح ليا. هاكا ولدي. نهضر في فون. اكسيون اكسيون. تبهدل هذوما. بدري بدري.